Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. إذن غادي نشوفوا un autre exercice في la cinématique du point matériel dans un référentiel R OXYZT. Un point M d'un cercle de rayon R se déplace dans le plan OXY sans frottement comme l'indique la figure suivante. On admet que le mouvement se fait avec roulement sans glissement, ce qui impose que la mesure de l'arc IM égale à R fois θ égale à OI. Et on suppose que le mouvement du centre est uniforme, ainsi on pose oméga égale à θ point égale à constante. إذا عندي واحد le cercle اللي عنده un mouvement suivant l'axe OX ou un point M qui appartient à le cercle. Donc le point M a un mouvement qu'on va étudier dans cet exercice. Donc الهدف ديالنا هو ندرسوا الحركة ديال لو بوان ام ماشي ديال لو سيركل كامل. اذا هنا خاصنا نلاحظوا انه عندنا لا كونديسيون دو رولمون سون غليسمون، بمعنى ان هاد لو سيركل هذا ما تيزلقش على لاكس او اكس، دائما تيبقى غادي وكيدور حركه بهذا الشكل هذا. يعني مستحيل انه يتوقف ثم يبقى غادي مثلا. يعني باش نوضحوا الفكره، الا عاودنا رسمنا دابا لو سيركل في واحد اللحظه دايتو خالي في هاد اللحظه اللي مرسوم فيها الشكل اللي عندي هنايا، فغادي نرسمو مثلا بهاد الطريقه هادي باش نعرف انه عندي غولمون سون غليسمون. هاد لو بوين اي اللي هو مثلا ناخدو ان بوين من لو سيركل مثلا هذا نسميه او، ففي لو سيركل الثاني بعد ما تحرك من هاد لا بوزيسيون هادي ما خاصنيش نلقى لو بوين ا مازال في هاد لا بوزيسيون هادي. سينون الا لقيت لو بوين ا مازال في هاد لا بوزيسيون معنى انه عندي ان غليسمون. متفقين؟ دونك لو بوين ا خاصو يكون نورمالمون في اون بوزيسيون مثلا فحال هادي تقريبا. دونك هذه هي الفكره ديال هاد التمرين هذا، وهذه هي ليكسبليكاسيون ديال لو رولمون سون غليسمون اللي غادي تشوفوها في لا ميكانيك دو سوليد. قلنا on admet que le mouvement se fait avec roulement sans glissement, ce qui impose que donc هذه لا تراديكسيون فيزيك ديالها اللي شرحت لكم دابا. غادي نشوفوا شنو تعني هادشي هذا رياضيا. ان هاد لا ميزور ديال هاد لارك اي ام اللي ديجا كتساوي ار فوا تيتا، هادي معلومه ديجا كنعرفوها، كتساوي ار فوا تيتا، ومن جهه اخرى كتساوي او اي لا ديستونس او اي. دونك هنايا بلا ما نشرحوها ديجا عطينها لينا هما حتى توصلوا لا mécanique du solide وتفهموا مزيان. Et on suppose que le mouvement du centre est uniforme, ainsi on pose oméga égale à θ point égale à constante. يعني انه الا حنا تخيلنا بلي هاد لو سيركل يعني ما تيدورش وانما غير عنده غير ترانسلاسيون، داكشي علاش هنا هضروا لي على لو سونتر، لان لو سونتر ما تيدورش، لو سونتر ثابت دائما في هاد لو سيركل، فهو عنده حركه مستقيميه منتظمه، يعني لا فيتيس دو ترانسلاسيون اي كونستانت. دونك حاولوا مع التمرين هذا يعطيو شويه ديال الوقت، ما صعيب ما والو، يعني الاسئله عاديه جدا بحال الاسئله السابقه. La première question, en utilisant la relation de Charles, déterminer les composants du vecteur position dans la base des coordonnées cartésiennes en fonction de R et θ. إذن عطاوني هنا لا ديمارش اللي هي لا relation de Charles، حتى كون ما عطاوهاش ليا فخاصني نفكر في لا relation de Charles. دونك OM تساوي شنو هما لي بوين انترميديير اللي غادي ندير؟ انا عندي جوج لي بوين، عندي لو بوين اي وعندي لو بوين سي، فانا غادي نجربهم بجوج. الا جربنا لو بوين اي مثلا غادي خصني ندير او اي بلس اي ام. كنلاحظوا ان اي ام هاد لو فيكتور اي ام ميمكنش ليا نلقى اون اكسبرسيون اللي هي اون اكسبرسيون ديريكت ديالو، يعني موديول فوا فيكتور يونيتير، ميمكنش ليا. لاحظوا معايا ما عندي حتى شي فيكتور يونيتير. وحتى الا خدينا لو بوين سي نورمالمون غادي ندير او سي بلس سي ام. او سي ما عنديش عليها معلومه، لذلك انا شنو غادي ندير؟ غادي نفرق لا غولاسيون دو شارل 3 فوا، غندير او اي بلس يو سي بلس سي ام، او لا او سي بلس سي اي او سي بلس سي لا بلاتي غادي ندير او اي بلس اي سي بلس سي ام. هي هادي. علاش فكرنا في هادو؟ حنا فاش غادي نكتبوهم غادي تبان لينا الفكره. دونك او اي زائد اي سي بلس سي ام. بالنسبة لو فيكتور او اي هو لا ديستونس او اي فوا لو فيكتور يونيتير او اكس. اشنو هي لا ديستونس او اي؟ هاهما عطاوها لي هنايا، كاينه في لا كونديسيون دو رولمون سون غليسمون كتساوي ار فوا تيتا. دونك يساوي نجيو سطر اخر ار فوا تيتا
fois le vecteur unitaire EX plus pour IC لاحظوا معايا IC كتساوي la distance IC fois le vecteur unitaire EY راه ماشي بالضرورة حتى يكون لو فيكتور IC كاين هنا يعني يمكن ليا نقول راه هو IC فوا لو فيكتور unitaire EY لا واخا يكون مثلا هنا غير هو المهم يكون لاكس او إيكغيك عمودي على هاد لاكس وفعلا دونك يمكن ليا نقول هاد القضيه لانه ان فيكتور فاش كنبدلو له فاش كنديرو له ترانسلاسيون راه ما تيتبدلوش له لي كوردوني ديالو يعني هاد لو فيكتور هذا اللي هو او إيكغيك حتى اللي درنا له ترانسلاسيون هنايا غادي يبقى هو او إيكغيك ما غاديش يتبدل دائما هذه هي الفكره دونك قلنا غادي نديرو ار لا ديستونس سي ام او لا اي سي هي لو رايون ديال لو سيركل اللي كتساوي ار فوا لو فيكتور unitaire EY بلس بالنسبة لو فيكتور CM كنلاحظوا ما عنديش اكسبرسيون ديريكت لأنه ما عنديش شي فيكتور unitaire اللي يمكن ليا نصنعو انطلاقا من لو فيكتور CM ولكن غادي نحاول نكومبوزي هاد لو فيكتور CM لأون كومبوزونت سويفون EX بلس اون كومبوزونت سويفون EY حنا قلنا أنه ترانسلاسيون ما كتبدلش ليا لي كوردوني ديال لي فيكتور من بينهم لي فيكتور EX ومع EY دونك هاد لو فيكتور هذا راه هو او إيكغيك وهاد لو فيكتور هذا راه هو او إكس علاش انا خديت لا باز ودرت لهاد لا ترانسلاسيون هادي باش نجيبها حدا لو بوين سي متفقين اذا دابا يمكن لي نكسبريمي هاد لو فيكتور سي ام اون فونكسيون ديال او إكس مع او إيكغيك ولكن قبل غادي نحاول ندير هاد القضيه هادي غادي نبين هنا لو فيكتور ناقص او إكس ونبين كذلك لو فيكتور ناقص او إيكغيك علاش باش نحاول نرجع ديك الوضعيه ديال دو فيكتور اللي هما اورتوغونو وبيناتهم كاين ان فيكتور هذه تعاملنا معها في الدرس الاول وقلت لكم انه غادي نبقاو نحتاجوها دائما في لا ميكانيك دو بوين اذا دابا شنو كيساوي السي ام هو لو موديول ديال السي ام فوا كوسينوس دو تيتا سويفون لو فيكتور ناقص او إيكغيك لانه تيتا هي لونغل ما بين السي ام وناقص او إيكغيك لذلك كوسينوس دو تيتا سويفون ناقص او إيكغيك زائد سينوس دو تيتا سويفون ناقص او إكس إذا شنو غادي يبقى ليا دابا غادي ندير الموا هنايا دونك ناقص ار كوسينوس دو تيتا سويفون لو فيكتور unitaire او إكس عفوا او إيكغيك او إيكغيك ناقص ار فوا سينوس دو تيتا فوا لو فيكتور unitaire او إكس ما تكتبوهاش لهم بهذا الشكل هذا بطبيعة الحال خاصكم تكتبوا une composante suivant EX plus une composante suivant EY يساوي suivant EX عندي R fois θ وعندي كذلك ناقص R fois sinus de θ suivant le vecteur unitaire EX plus suivant EY عندي R ناقص R fois le cosinus de θ suivant le vecteur unitaire EY وهذا هو le vecteur position dans la base cartésienne. السؤال الثاني exprimer dans la base de coordonnées cartésiennes de R les composants du vecteur vitesse V de 1 par rapport à R et celle du vecteur accélération en fonction de R, oméga et T. oméga راه هي تيتا بوان اللي كتساوي ثابته مهمه جدا انها ثابته باش في الاشتقاق نعرفوا كيفاش نتعاملوا معها. دونك شنو غادي نديرو هنايا بالنسبه لا دوزيام كيسيون دو اون دائما نكتبو بهذا الشكل هذا لا فيتاس دو 1 بارابور ا ار كتساوي لا ديريفي ديال لو فيكتور بوزيسيون بارابور ا ار تساوي اولا ممكن نديرو اكس بوان فوا او اكس زائد ايكغيك بوان فوا او ايكغيك اكس بوان هو هذا و ايكغيك بوان هو هذا دونك يساوي بالنسبه للاكس بوان غادي نخرجو ار برا بالنسبه لا ديريفي ديال تيتا هي تيتا بوان اللي هي اوميغا موان لا ديريفي ديال السينوس دو تيتا شنو كتساوي هي ناقص تيتا بوان فوا الكوسينوس دو تيتا suivant le vecteur unitaire EX plus R fois la dérivée ديال واحد هي 0 la dérivée ديال الكوس هي ناقص سينوس مع الموان تبقى ليا بلوس كتبقى ليا اوميغا اللي هي تيتا بوان فوا سينوس ديال تيتا فوا لو فيكتور unitaire EY
لكن هما ما طلبوا مني انه تيتا ما تبقاش ليا في هذا الشيء هذا. يعني كنلاحظوا انه عندي اوميغا و ار فقط و تي، لان هنا ما عنديش لو طون هنايا. لذلك شنو هي الفكره؟ غادي نحيدو هاد تيتا وغادي نشوفوا ليكسبرسيون ديالها اون فونكسيون دو تي. منين غادي نجيبوها؟ عندنا علاقه وحده اللي فيها تيتا ديجا شفناها، اوميغا كتساوي تيتا بوان. فانطلاقا من هاد العلاقه هادي غادي نحاولوا نخرجوا القيمه ديال تيتا ماشي تيتا بوان. يعني من ديريفي نمشيو لا فونكسيون شنو تنديرو البريميتيف او الانتغرال. او نو تيتا بوان كتساوي اوميغا. شنو غادي يعطيني هادشي؟ بلي لا بريميتيف الانتغرال تيتا بوان دي تي كتساوي الانتغرال ديال اوميغا دي تي. شنو غادي يعطيني هادشي هذا؟ الانتغرال ديال تيتا بوان دي تي شنو هي تيتا تساوي الانتغرال ديال اوميغا لا كونستونت تخرج من الانتغرال ديال دي تي هو تي. ولكن كاينه كونستونت هنا كنلاحظوا انه ما عاطينيش كونديسيون انيسيال، ولكن الا رجعت الشكل غادي نلاحظ انه كاينه فعلا اون كونديسيون انيسيال. هنا اشنو هي هاد لا كونديسيون انيسيال؟ غالبا كتكون هي زيرو، تكون واضحين، يعني لا كونستونت كتكون نول الا ما هضروش لكم عليها، ولكن نقدروا نبينوا هنا من الشكل. هنايا لو بوين ام فين كان في الاول؟ راه كان في لو بوين او، متفقين معايا؟ كان في لو بوين او. وبالنسبه لو بوين او اشنو هو تيتا بالنسبه لو بوين او؟ يعني هاد النقطه هادي شنو كتساوي تيتا؟ كتساوي زيرو، متفقين معايا؟ وبالتالي تيتا دو تي ايكال زيرو كتساوي زيرو. اذا شنو هو الاستنتاج؟ هو انه الا عودنا في هاد ليكسبرسيون غادي نلاحظوا بلي لا كونستونت كتساوي زيرو، غتبقى ليا اوميغا تي. اذا غادي نعاودو في ليكسبرسيون ديال لا فيتاس دو لا فيتاس دو ام بارابور ا ار كتساوي ار فاكتور دو اوميغا ناقص تيتا بوان. هنا راه هي اوميغا، يعني نقدر نعمل ب ار اوميغا اللي هي ار اوميغا فوا ان موان كوسينوس اوميغا تي فوا لو فيكتور unitaire او اكس بلس ار اوميغا فوا سينوس اوميغا تي فوا لو فيكتور unitaire او y وهذه هي l'expression de la vitesse. من بعد طلبوا مني l'accélération، la même chose، l'accélération de m par rapport à r égale à la dérivée du vecteur vitesse de m par rapport à r ثم مرة أخرى par rapport à r يساوي، غادي ناخدو لا ديريفي ديال هداك الشيء اللي مضروب في او اكس ار فوا اوميغا بما انها كونستونت غادي تخرج برا. لا ديريفي ديال واحد هي زيرو، لا ديريفي ديال الكوس هي ناقص اوميغا في السينوس، مع هاد المو هادي غتمشي ليا وتبقى ليا اوميغا فوا السينوس، يعني ار فوا اوميغا او كاري فوا السينوس ديال اوميغا تي فوا لو فيكتور يونيتير او اكس. ثم مرة أخرى غندير موان ار فوا اوميغا او كاري فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي فوا لو فيكتور يونيتير او يكغيك. وهنايا يمكن ليا نعمل كتساوي ار فوا اوميغا او كاري فاكتور سينوس اوميغا تي فوا لو فيكتور او اكس ناقص كوسينوس اوميغا تي فوا لو فيكتور او y. Et c'est l'accélération de m par rapport à r. La question suivante: donnez l'allure de la trajectoire de m par rapport à r dite cycloïde. Donc la trajectoire ديال هاد الحركة الكلاسيكية كتسمى اون تراجيكتوار سيكلويد. لأن هنايا خصني نتخيل، يعني هاد السؤال هذا ديال ليماجيناسيون، ملي كيقولك لالوغ ماشي بالضرورة ترسمها لي بدقة، غير تخيل شنو الشكل اللي غادي يكون عندك ثم رسمو مرة واحدة ولا جوج. هنا عندنا ان موفمون اللي هو بيريوديك، يعني كيبقى تعاود الحركة ديال لو بوين ام، ماشي بيريوديك، تقريبا بحال الحركة ديال، يعني في المبدأ ديالها بحال الحركة ديال لو موفمون إليكويدال. فهنايا الشكل كيفاش غادي يكون بهاد الطريقة هادي. دونك لو بوين ام كان في لو بوين او، ثم غادي يطلع الفوق وغادي يعاود يهبط لاكس او اكس. فاش غادي يهبط لاكس او اكس غادي يعاود يطلع مرة أخرى الفوق، وغادي يبقى يتعاود بهاد الشكل هذا. دونك هادي هي لالوغ ديال لا تراجيكتوار. كيف ما قلنا هذا السؤال ديال ليماجيناسيون. دونك غادي نحاولوا حنا نديرو اليوغ، يعني غير تبين الشكل صافي وكيتحسب لك السؤال يعني صحيح، غير بهاد الطريقه هادي ترسموني بهاد الشكل. دونك هذا كيتسمى
1 cycloïde. ندوزو دابا للسؤال الأخير. La quatrième question. Montrez que le rayon de courbure de la trajectoire décrite par le point M dans R s'écrit sous la forme ρ égale à 4R fois sinus de oméga t sur 2. Donc شنو هي la formule اللي غادي نستعملو؟ غادي نستعملو القضية اللي فيها لو برودوي فيكتوريال ديال لاكسيليراسيون مع لا فيتاس. علاش؟ لأنه ما خدمناش بلي كوردوني دو فريني، وبالتالي باين هنا شنو غادي نستعملو. On a le rayon de courbure égale à v à la puissance 3 sur le module de A vectoriel V. هنايا راه مهم جدا انك تكتب لاكسيليراسيون دو ام بارابور ا ار ولا فيتاس دو ام بارابور ا ار. غير حنا مازالين في الدرس الاول، ماشي مهم تكتب هاد القضيه. ملي غادي نوصلوا لا سينيماتيك او بصفه عامه لا ميكانيك دون ان ريفيرونسيال نون غاليليا، كيولي مهم جدا انك تكتب هاد القضيه هادي، لانه غيوليو عندك اكثر من ريفيرونسيال. لذلك الا غلطت كتبت ار بريم في بلاصه ار ولا ار في بلاصه ار بريم، فغادي يكون عندي الجواب خاطئ بطبيعه الحال. وكانوتاسيون راه هي مهمه حتى في الدرس الاول. إذا غادي نحسبوا أول حاجة هاد لو برودوي فيكتوريال. on a A فيكتوريال V يساوي بالنسبة لإكسبرسيون ديال l'accélération R fois أوميغا au carré sinus أوميغا t suivant le vecteur unitaire EX ناقص cos أوميغا t suivant le vecteur unitaire EY vectoriel بالنسبة la vitesse R fois أوميغا R fois oméga 1 moins cosinus de oméga t suivant le vecteur unitaire EX plus R fois oméga plus R fois oméga fois sinus de oméga t fois le vecteur unitaire EY يساوي R fois oméga au carré. هنا كذلك عندي واحد التعميل في لا فيتاس ب R fois oméga، غادي نخرجها برا، غتبقى لي R à la puissance R à la puissance 2 fois oméga à la puissance 3. نحيد هادو من هنايا، ماشي في هاد السطر هذا، حتى السطر الموالي، غير باش تبان لي الامور. دونك او اكس فيكتوريال او اكس كتساوي 0، او اكس فيكتوريال او ايكغيك كتساوي او زد. غتبقى لي سينوس ديال اوميغا تي فوا سينوس ديال اوميغا تي فوا لو فيكتور يونيتير او زد اللي هي سينوس او كاري ديال اوميغا تي فوا لو فيكتور يونيتير او زد. او ايكغيك فيكتوريال او اكس كتساوي ناقص او زد، مع هاد الموا هادي غتولي لي بلوس كوسينوس دو اوميغا تي fois 1 moins cosinus de oméga t fois le vecteur unitaire EZ. بما انهم بجوجهم suivant EZ فغادي نجمعهم في une seule composante تبقى لي R carré oméga à la puissance 3 fois غتبقى لي هنايا sinus au carré ديال oméga t ناقص cosinus au carré ديال oméga t. هنا cosinus oméga t في ناقص cosinus oméga t هي moins cosinus au carré de oméga t زائد cosinus de oméga t. غالبا ملي تيطلع لك الكوس او كاري مع sinus او كاري غالبا خصو يكون sinus او كاري بلس كوس او كاري. هنا عندي واحد الخطأ في الاكسبرسيون ديال لاكسيليراسيون. لا ديريفي ديال sinus راه هي cosinus، دونك هنايا ما عنديش هاد الموا هادي، عندي بلس، وبالتالي هنايا غتولي عندي بلس. إذن غتولي عندي cosinus fois 1 moins cosinus suivant EZ. cosinus fois 1 ناقص cosinus suivant ناقص EZ، يعني هنايا غتولي عندي موان، وبالتالي غتولي لي sinus au carré زائد cos au carré ناقص cosinus ديال أوميغا تي suivant le vecteur unitaire EZ égale à R carré fois oméga à la puissance 3 sinus au carré مع cos au carré هي واحد، هي واحد ناقص cos ديال أوميغا تي فوا لو فيكتور يونيتير او زد. وحنا بغينا غير لو موديول، صافي دابا نكتبو مباشرة. دونك لو رايون دو كوربور يساوي في المقام غيولي عندي ار كاري اوميغا لا بيسونس 3 فوا لا فالور ابسولو دو 1 موان كوسينوس اوميغا تي. وبالنسبة لا فيتاس
la vitesse à la puissance 3 غتخرج منها r oméga à la puissance 3 fois la racine ديال 1 moins cosinus oméga t au carré. كاين نحسبوا لا فيتاس هي الاولى عاد من بعد نكتبوا هاد ليكسبرسيون ماشي مشكل بلس سينوس اوميغا تي او كاري. كنلاحظ انا انه عندي كوس او كاري زائد سينوس او كاري، دونك نحسبها بوحدها هنايا. لا فيتاس كتساوي لا راسين، غادي نشر هادشي غتبقى ليا واحد ناقص جوج فوا الكوسينوس ديال اوميغا تي زائد كوس او كاري زائد سينوس او كاري هي بلس ا كتساوي لا راسين دو دو نخرجها برا فوا لا راسين ديال واحد ناقص الكوس ديال اوميغا تي. صافي دابا نعاودوها تماك. دو لو رايون دو كوربور كاين واحد الاختزال هنايا في المقام والبسط مع هاد اوميغا لا بويسونس 3 اوميغا لا بويسونس 3. هنا كذلك ار كاري مع ار لا بويسونس 3 تبقى ليا غير ار. وبالنسبة للفوق غادي تكون عندي واحد ناقص كوس ديال اوميغا تي فوا لا راسين ديال واحد ناقص الكوسينوس ديال اوميغا تي فالور ابسولو، لانه ما عارفينش الاشاره ديال هذاك الشيء يمكن لينا نعرفوها. وهنايا واحد ناقص كوسينوس ديال اوميغا تي، هادشي هذا فوا ار. اذا هادي غتمشي ليا مع هادي، شنو غادي يبقى ليا في الاخر؟ غادي يبقى ليا ار فوا لا راسين دو 1 موان كوسينوس دو اوميغا تي. غادي نقارن هاد ليكسبرسيون هادي مع ليكسبرسيون دوموندي في ليكزيرسيس باش نعرف شنو خصني نبين، لانه غالبا ما تيحفظش هاد لي ترانسفورماسيون تريغونوميتريك، وبالتالي كتضطر انك يعني دير هاد القضيه هادي كتشوف كتقارن ليكسبرسيون اللي حصلت عليها مع ليكسبرسيون اللي عاطينك باش انت تخرج ليهم هذيك ليكسبرسيون اللي مطلوبه اللي غتستعملها بطبيعه الحال باش تجاوب على السؤال. فهنا كما كنلاحظوا غادي نحيد داك الشيء اللي مضروب في ار، غتبقى ليا 4 فوا هاد لا فالور ابسولو راه كتساوي داك الشيء اللي بقى ليا من الجهه الاخرى يعني في ليكسبرسيون الثانيه. يعني دابا هاد الشيء هذا شنو تيساوي نورمالمون؟ خاص يكون هو 4 فوا لا فالور ابسولو دو سينوس او كاري ديال اوميغا تي. ثم غدير هادي كتساوي هادي وتحاول تخرج شنو هي لا غولاسيون تريغونوميتريك اللي غادي خاصك تستعملها. ولكن هنا راه باينه شنو هي سينوس او كاري اون فونكسيون ديال الكوس معروفه هادي، دونك سينوس او كاري دو اكس اولا ديال جوج اكس نورمالمون كتساوي واحد ناقص الكوسينوس دو اكس، اولا هنايا سينوس او كاري دو اكس ماشي جوج اكس كتساوي واحد ناقص الكوسينوس ديال جوج اكس على جوج. وهادشي هذا غادي يعطيني بلي واحد ناقص الكوسينوس ديال اوميغا تي كتساوي جوج في سينوس ديال اوميغا تي سور دو او كاري. بالنسبه ليكسبرسيون ديال غو راني نسيت شي حاجه هنايا، هنا خصها تكون عندي فوا راسين دو 2 على بيسونس 3، هادي نسيت ما كتبتهاش، دونك غادي نزيدوها هنايا تبقى لي فوا 2 فوا راسين دو 2. وبالتالي فينالمون لو رايون دو كوربور يساوي 2 فوا راسين دو 2 فوا ار فوا لا راسين ديال 2 فوا سينوس او كاري ديال اوميغا تي سور 2 يساوي هاد راسين دو 2 غادي تخرج برا، غتبقى ليا 2 فوا راسين دو 2 فوا راسين دو 2 ليا 4 فوا ار فوا لا راسين ديال سينوس او كاري ما كتساويش سينوس وانما كتساوي لا فالور ابسولو ديال سينوس. اتونسيون هنايا لاننا ما كنعرفوش الاشاره ديال السينوس ديال اوميغا تي على جوج، ولكن الا شفتو نتوما باللي في دي اكسبرسيون كيكونوا محيدين لكم لا فالور ابسولو معنى انه عاطينكم هاد اوميغا تي سور 2 في اي مجال كتنتمي. بحال التمرين السابق اللي عقلتو كانوا عطاونا واحد المعلومه اللي قدرنا نحيدو بها لا فالور ابسولو ديال يمكن كوسينوس ولا سينوس، وبالتالي حصلنا على ليكسبرسيون ديال لو رايون دو كوربور. اذا هادشي اللي كاين في هاد الحصه هادي، نتلاقاو في حصه مقبله، والسلام عليكم ورحمه الله.